اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. بسم الله والحمد لله، كل شيء مليح الحمد لله رب العالمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حياكم الله وإياكم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لنا ولكم الأجر إن شاء الله، وأن الله يجعلنا يا إخوان من عذاب جهنم. شايفين أنتم بهذه الأيام يعني سبحان الله العالم كله يشكو من درجة الحرارة، العالم كله وين ما تروح الحرارة بقت تؤثر سبحان الله. وهذه الحرارة يا إخوان جند من جنود الله. الحرارة البرودة هي جند من جنود الله، لا يرون فيها شمسا ولا ايش زمن. الاثنين سواء البرد القاتل والحرارة القاتلة، ثنتين يا اخوان يعني هذه الجنود يعني قد ما فيها خير، ولكن قد يكون فيها هلاك الانسان. وشفتوا انتم سمعتوا هين توفى هين توفى بل يا اخوان اقول لكم طبيعة وتضاريس الدول بدأت تتغير بسبب هذه الجنود. أديكم مثال قديش الإشي بيأثر. فكروا الإشي سهل يا إخوان. في بعض الدول ولا عمرها يعني كل 99% من الدولة ما فيها مكيفات. ليش؟ لأن أعلى درجة حرارة في قديش؟ 0 5 6 7 بدها مكيف، بدهاش مكيف. سبحان الله الاشياء بدها تتغير. اجيكم مثال يعني الواقعي، ارض الواقع. خذوا مثلا دول اسكندنافيه، خذ السويد، مثال السويد، ناخذ السويد يا اخوان الاصل اليوم الحامي فيها يوصل 15 12، يعني ما زال يا اخوان يعرفوا كل درجه حراره اقل من درجه حراره الجسم بيشعر الانسان بالبرد، صح ولا لا؟ يعني 23 24 25 هذول درجه حراره ابرد من جسمك تشعر بايش؟ برود، صح ولا لا؟ عشان اقول لك 10 انت عارف يعني 10 كثلج الدنيا. طب 0 في السويد يعني بالايام الحاره بتكون عندهم 15 16 يا اخي بتوصلش ولا عمر درجه حراره الجسم. منين لك اياه؟ من كم السنه من كل 10 سنين دور جاي بدا يا اخوان العالم يتغير، الدول بدها تتغير، دول استعدادها بدها يتغير. اجيكم مثال على الدول استعدادها. أنا أعتقد إني سافرت من فلانكنبير، طلعت على ستوكهولم صح لما كنا في السويد. رحت على أوتيل 5 نجوم كده هناك، بدي كان مشوار. طيب الأصل أوتيل فندق 5 نجوم لازم يكون فيه الأشياء الأساسية. من الأشياء الأساسية شو يكون فيه؟ مكيف. طيب فتت على الغرفة الدنيا حر، طب فتحت الشباك هسا تشوفوا الاوتيل كبير فتشاف كل الدنيا، صرت ستاره. طب دور على فوق كيم حط، والله صرت طلعت على التخت بقول حاطط تحت التخت فيش كبسه الا مكيف. اتصل في الريسبشن كل شيء هناك ناس نكتب السويد. انا مش درت من السويد فيش مكيف ليش حراره عندهم كذا عندهم بيجي مركزي حموم، يعني اللي بيجي الارض ويعني حراره يعني تحت الارض تحت البلاط مدفئه مركزيه، اما شيء برد فيش. فالعالم كله كان بيتغير يا اخوان. وهذه العلامات ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم يا اخوان. من احدى العلامات اللي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم انه بلاد العرب ستعود مروج. الان بتلاحظوا انتم انها بلاد العرب رجعت مروج عن جد. الصحراء صارت مروج. كلكم اظن بجيل ما عدا اظن اعتقد هنا كلكم جيل اللي علموكم انه السنه فيها 4 فصول. صحيح؟ اليوم فصلين بس مش فصلين. احنا وين تباكي يمطر مطر بالجنوب بكي يمطر كل 10 سنين مطرتين 3 وخلاص. الان ببلادنا اول ما بينزل المطر وين؟ في الجنوب صار. فالشيء اختلف. هذه يا اخوان كلها ميازين، وهذه ارهاصات ومقدمات لاقتراب الساعه. طب حال كل ولا طب يا اخوان ما دام النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح قال بعثت انا والساعه كهاتين، قبل 1447 سنه كهاتين. شو ظل فيها معناته؟ العلماء شو بيقولوا؟ احد اشراط او علامات الاخره بعثه النبي صلى الله عليه وسلم. صحيح. هو بعثته اصلا احد علامات اقتراب الساعه وموته. فهذه يا اخوان والله يا اخوان بقول لكم شغله بضل هاي الهاجس يجيني. كلكم بحياتكم مر عليكم لحظات انكم قربتوا تموتوا ورجعتوا، صح؟ كلكم بهم اللي بكي يسبح قرب فتشر
بصير بالثاني هذه انهم شاف امه تعيط عليه، امه شاف تعيط عليه، مش عارف شو. واحنا صغار الا مر علينا مواقف، اعتقد للاغلب مر عليه مواقف انه خلص استسلم انه راح يموت، وبعدها رب رجعه. بهاي اللحظه يا اخوان بالثانيه بتشوف بتالف 500 مجلد بالثانيه، ثاني سيرة الحياة بمركب كله بثاني، كله بثاني. والله. الان شو اللي بدي اوصل النقطه؟ انه يا اخوان بهاي اللحظه انت مستعد تتنازل عن كل شيء بالحياه انك تنفذ، بس اهم شيء هم تنفذ. الان بصير خوفك من مواجهه الخالق، هناك المشكله. الان يا اخوان هذا الكلام الي قبلكم، الان يا اخوان تقدر تعمل اي شيء، بس ياتي زمان والله لو تجيب كل قوى الكره الارضيه مع قوه ملازمه او مساعده مسانده للكره الارضيه، بدك تحط سبحان الله كلمه واحده مره واحده. سبحان الله بدك تحطها، بدك تقولها، خلاص انتهى. فهذا يا اخوان والله نجتهد، احنا بغفله، احنا مشكلتنا ان لما يكون في دارس دروس وكذا بنزيد منسوب الايمان، يعني نقبل على الله اكثر، بس نطلع شويه بدنا ننفذ. هيك احنا البشر. هيك الصحابه كانوا للرسول. نعم هيك احنا كبشر. ولكن الاصل يا اخوان انه لازم كل يوم الانسان يتذكر. فلهذا الله شو قال؟ وذكر فان الذكرى تنفع مين؟ المؤمنين. اول ناس بتنفعوا منهم هم. الانسان لازم دائما يتذكر. انتوا بتلاحظوا انتوا كل ما يبقى درس بيزيد منسوب ايمانكم، بيصير كل خاص انا بدي اغير، بدي اعمل، مش بيصير كل واحد لحاله. لكن سبحان الله ما بيطلع برا الا هو الشيء بدي انفذ. فهذا شأننا. فلهذا يا اخوان والله الاقبال يعني اقتراب من الخالق. كلكم تعرف شو بيقول العقل السليم اللي حتى لا يعطي وزن كبير لمقدمات الآخرة، حتى اللي بيعطيش مقدمات الآخرة كثير، يعني هذا العقل السليم اللي بيعطيش وزن لعلامات الآخرة أو كذا، بس عنده عقل سليم، باللحظة اللي انولد فيها لازم يبدأ يخاف. ليش؟ باللحظة اللي ولد فيها شو بدأ عمره يخلص. عمره يخلص. وهذه الحقيقة يؤمن بها الملاحدة قبل المسلمين، صح ولا لا؟ بيؤمنوا انه في يوم لا يموت فيه، صح ولا لا؟ ليش؟ لانه الواقع، هم بيؤمنوا اكثر بالواقع، الواقع يقول انه فيش واحد عاش ماتش، صح ولا لا؟ ايش بنظرهم، صح ولا لا؟ طيب مدام بدا انا بشبهها زي ساعة الرمل، مدام بحال ما تنولد شو بصير؟ تنزل. بتلف ساعة الرمل تبدا تنزل. صح. الان الله أعلم كل واحد وين وصل منا، قديش ضايل له، الله اعلم، ربعها نصها عشرة ضايل، الله اعلم. المقصود انه انت لازم كل يوم تتذكر انك تموت يا اخوان. يا اخوان اعتقد احد المشكلات التي تعاني منها الامه انها تغفل عن ذكر الموت. يا اخوان الواحد بضل يتذكر الموت كل يوم 4-5 مرات، بضله بعلاقه جيده مع الله، بيعمل للاخره، اما بينسى، بتذكره بس لما يموت واحد او اخبار للاسف بنسمعها كل يوم. هذا اللي بتذكرك في الموت، ولا بلاقي فيش. حتى الموت للاسف بطل اثر بين البشر. كلكم تعرفوا شو اللي بصير وقت الدفن، بكل وقت الدفن ما تكلمش عن الناس الغرباء، اقرباء الميت. وكل مرة الميت مش كل اختيار، ميت بالاربعينات بكل يضحكوا اقربائه، مرة بيضحكوا عادي، يعني واحد قال شو بصير يضحك، عجيب.